بالظبط، مفيش اي اختلاف. وايه الكونتاكت اللي بيحصل معايا؟ مختلفة كونتاكتات، بس الكونتاكتات اللي انت بتاخدها هي مختلفة، القيم طبعا مختلفة. ماشي، يعني انت عندك تشيك زون، تاخد في حاجة اسمها تشيك زون ديفرنشال ار وتشيك زون اوبريتد، ده كونتاكت، ده الكونتاكت اللي انت هتاخده. ماشي، نفس الاسلوب بالظبط، نفس كل حاجة. ما انا عملش دي اوت برضو، عملها اوت بس باي باس. بقى لازمتها ايه ان انت هتختبر ايه دلوقتي انت لو عملت باي باس؟ لا يعني بسألك في حاجة اوبشن ولا حاجة بتشتغل؟ لا يعني انت بتعملها هنا هذه تشيك. طبعا ما ايه الباس كبر او الباس سيكشن ما فيهوش تشيك زون اصلا. اي اصلا انت مش هتختبر كده، مش هتختبر خلاص. ديفرنشال الارم بيك اب تايمينج نفس القصه، واحد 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 تختبرها. عندك السيت فاليو بتاعتك كام؟ 10%. هنا عشان كده بس انت اهم حاجه عشان تفرق ما بين تشيك زون وباس زون لازم تشيك زون ديفرنشال ار الاوتبوت ده تاخده، الاوتبوت ده موجود هنا. طب هي مش بتبني ليد هنا؟ مفيش ليد ليها هنا؟ كل اللي انت عملته ده بتعمله ده فقط لا غير، انت اللي بتعمله ده بتعمله ده. ابدا ولا خلاص هات اللي بعده بقى، مش نفس التكرار نفس كل حاجه فاهمين الكونسبت اللي بعده يا حمد.